حطيتها في la ville وما رانيش رايح ولا يزيدوا في les copies. Donc تجي انت ولا راه عند projet يشوف مع المدير. شيخ السلام عليكم. السلام عليكم. كي راك داير لاباس؟ راك انتخبت كالزملاء تاعك المهندسين، انت واحد من الزملاء، واحد من 70 تقريبا، 70 واحد معماريين اليوم ان شاء الله، ونتفائلوا خير ان شاء الله في هذا الوضع اللي يجي، ويكون ان شاء الله فيها الخير لنخبه المهندسين المعماريين، وان شاء الله يفوت هذا الملحم في اطار قانوني ويكون فيها الخير علينا ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك. شكرا.